ها ضمد. سيدي يا هلا سئله يقول تو مرق منه. وش دخل المرق بالشغله؟ شنو عندكم مطعم بالدسيماني ما ادري؟ سيدي يا مرق مرق عود مر. اي تقول ما رفضها هالقع شنو؟ هسه هذا وين راح؟ انا لازم ارد لبدير. ادري ابويا وتردين عليهم بالحجار، شنو ولك انت بخيبيله؟ كان غير احبه. ولك تحبينه تدين عليه وتولين رشك هو وابوه بالحجار، شنو؟ شوفوا روح ابوه يو انا الا قلت لك. ما تقدر. يلا شوفي هسه ايش تحكي وياها؟ لا وتردوني اتدخل حتى اردها. يلا خطيه ما تعرف. اقول لك خالي بلاك انا عندي فكرة. شنو هي؟ خايب وحي تقول؟ ايه ناخذ عطوه من عم عذيب ويجونا هلا يفصلون. انا ما افصل. خاف مو انت اهلك يا طرقعة السوداء. وشنو الفصل؟ هاي ظلت يم عم عذيب، شوف 30 عقال 40 120. خاف قم قم شوف يا بالباب قوم. اقول لك بلاك تولعت به. خاب دق مزهة تقوم. اي ام الحجار؟ منو؟ اولاد العريف. برا الشركم وشربوكم المتقاعد. لا تبرقون لا تنهقون. شنو هي؟ لا هيك. ابوي ما مر بكم. بلاك احنا شني نقطة شرطة الغي والثجيل. شاوين مشى انا كلش خايف عليه. اقول لك مدلول بلاك تتقاعد عود شني؟ التقاعد معناته يقعدوه بالبيت. شاو يو راد يوقف. ممنوع يظل قاعد العمر كله على ما يموت. بلاك عم حقه. كان هسه وين نلقاه؟ شوف تلقاه قاعد قوة نقلة بالسلق. كان تقيت تقول عروق ابوك. يا ابوك. شنو هي؟ معناتها يا ابويا. يا ابوقه. يلا امقينا امشينا. يا ابوقه يا ابوقي يا ابوقه يا ابوقي. او القسل وتالي قوياكم. هولك ايش مالك؟ ماكو شيء. شنو؟ ماكو شيء. اقول لك عمي ايه؟ تراني زهقت. ايه بالله ايه كمل. ايه زهق هو ايه؟ وطقت روحي. ايه بالله ايه؟ وراح اقتل. ايه؟ اقتل روحي. لبالي اقول لك يا لهنا فرحة. عودة والحجار. ايه وتارسه شرير احجار. لا صدق. ايه وتعتك عمي او شني ناوية نية كلش مو زينة من عبا شني كل ساعة تسأل عليك. اندهل الغيو اندهل. بلاك انت ما تندى عليه شنو مبحوح حسك. او حيد. عم القهوة يجي عم قضيب. قوم اظن سمع منو حيد فرحه هنا وما راد يدخل. شابيه كرارة. خايبة دمشي بلشن الغاوي يغنعه يردش للدير. انا ارد لبيت وحدي. اقول لك رقيه اخذيها منا لا وروح ابوي خليهم يطلقونها هسه. خايبة كنت جوية لا تهابين ولا تخافين. بس اني احلى منها. اسمعي والله من زي الراس هسه انت احلى من جوية. شاشلهي. وش تدخلي اعطيها ضروسها.